السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم جيناكم بالطومبوله تاع الشوروم تاع ولاد موسى. هاد الطومبوله تاع لوفرتور نتاع الشوروم تاعنا دارتها LG باش تونكوراجي لي كليون نتاعنا. الطومبوله هادي تاعنا خوتي العزاز فيها دو ماشين لافي تاع 10 كيلو ورطل، فيها بريس اغروم، فيها باتور، فيها فيها 3 باتور، فيها 2 اسبيراتور ابالي، وفيها 5 دي ميكسور. مي تبقى الكادو الغالي هو 2 ماشينه لافي. نبداو نورو لخاوتنا العزاز دي كادو. فوالا عندنا 5 لي برا ميكسور بوش، حاجه في الشباب. عندنا فوالا عندنا لا بريس اغروم، عندنا 2 اسبيراتور ابالي فوالا، وعندنا 3 باتور. ويبقى الكادو الكبير نتاعنا هو 2 ماشينه لافي. جميع واحد شرع علينا لو 22 نوفمبر، من لو 22 نوفمبر حتى لو 31 ديسمبر يدخل في القرعه. والقرعه نتاعنا خاوتي العزاز راح نديروها في لاباج يوتيوب، نديروها في لاشين يوتيوب LG ولاد موسى. بارطاجيو ابونيو فيها باش تشوفوا القرعه نتاعنا اون ديريكت. خاوتي العزاز نديرو جوله خفيفه باش نورو لخاوتنا لي برودوي اللي عندنا. من قبل الجوله نذكروا الشوروم تاعنا جاي في ولاد موسى في سونتر فيل عند الكاتشيومان تاع لا باسيرال. الارقام تاعنا راه متواجدين في الفيديو، تقدروا تعيطوا لنا ونورو لكم وين جاي الشوروم. نذكروا باللي حنا عندنا التوصيل مجاني الكل من الجزائر، بليده وبومرداس. نبداو خويا خوتي العزاز، نبداو لا ماشينه لافي الاولى. لا ماشينه لافي الاولى اللي عندنا تاع 10 كيلو ورطل سيشي 7 كيلو 2 زون، فيها تيربو واش 39 مينوت، لافاج رابيد تاعها 14 مينوت. حاجه شابه بزاف. لو بري تاعها دير 9 ملايين و390 الف. نروحو للدوزيام ماشين خوتي العزاز، كيف تيربو واش 2 كيلو ودمي سون سيشاج، فيها موان 50% ايكونومي دينيرجي، فيها تيربو واش، فيها لافاج رابيد تاعها 14 مينوت. نروحو ولو بري تاعها خوتي العزاز 8 ملايين و90 الف. نروحو لا تروازيام ماشين اللي هي 10 كيلو ورطل 100 تيربو واش. هذه لافاج رابيد تاعها 30 مينوت، وليكونومي دينيرجي تاعها موان 40%. لو بري وهذه هي اللي راح تربحوها ان شاء الله في الطومبوله. تربحوا زوج في الطومبوله اللي يشروا علينا بيان سور. لو بري تاعها دير 7 ملايين و690 الف. روحوا لا كاتريام ماشين هي لا بلونش وهي لا موان شير، هذه موان 40% ايكونومي دينيرجي، ولافاج رابيد تاعها 30 مينوت. لو بري تاعها دير 6 ملايين و990 الف. روحوا دوكا لافيسال هذه لي سون فابور اللي راهي اون بروموسيون ودير 14 مليون و690 الف، كتدير 15 مليون و490 الف. نروحوا لافيسال افابور اللي دير 17 مليون و490 الف، هذه بلا فابور والاخرى سون فابور. عندنا لا 21 كيلو هذه 2 زون تغسل 21 كيلو سيشي 12 كيلو. هذه لا 21 كيلو واسعه بزاف الداخل، تقدر تغسل لك الكوفرطات. يجي الطابلو تاعها ديجيتال، فيها تغسل بلا فابور، فيها تيربو واش، فيها لافاج بلو سيشاج رابيد. حاجه بزاف شابه خوتي العزاز. لو بري تاعها دير 16 مليون و890 الف، والتوصيل مجاني. عندنا لا دوزيام ماشين في الكبار هادو هي لا 20 كيلو. لا 20 كيلو فيها لي ميم اوبسيون، تاع لا 21 كيلو. فيها لونتي الرجيك، فيها لافاج بلو سيشاج رابيد، تغسل بلا فابور، فيها تيربو واش. يعني حاجه بزاف شابه. تغسل 20 كيلو تسيشي 12 كيلو من الداخل كما راكم تشوفوا، واسعه بزاف خوتي العزاز. نروحوا لا تروازيام ماشين هي 15 كيلو اللي تسيشي 8 كيلو. هذه 2 زون. عاود نوليك لو بري تاع هذه دير 15 مليون و990 الف. نروحوا لا تروازيام ماشين هي 15 كيلو اللي تسيشي 8 كيلو، تغسل بلا فابور، فيها تيربو واش، فيها لافاج بلو سيشاج. حاجه شابه، حاجه واسعه بزاف. فوالا ولو بري تاعها دير 10 ملايين و890 الف. عندنا كاتريام ماشين هي 15 كيلو اللي ما فيها سيشاج، فيها لا فابور، فيها تيربو واش، فيها لي ميم اوبسيون ابار
سيشاج واسعه بزاف من الداخل. لو بري تاعها دير 9,490,000. نروحو لا سانكيام ماشين، هي 2 كيلو يدمي تسيشي 7 كيلو في الايكو ابري. هذه تلقاها ايكونومي بزاف. ايكو ابري تحب يقول تيكونوميزي الماء الكتريسيتي. يجي الديزاين تاعها شباب تجي كومبلي ديجيتال، فيها السيشاج فيها كلش. بون هاد لا ماشين باش نذكرو تجي تحتها ماشينه واحده اخرى اللي هي لا توين ديالها، مي تقدر تشري لا ماشين الفوقانيه وحدها كيما تقدر تشري الماشينه الدوزيام وحدها، تقدر تشريهم لي دو. لا ماشين الصغيره هذه لا توين تاعها ترفد 2 كيلو سبيسيالمون تغسل لي سو فاتمون حاجه خفيفه هكذايا مام ترينينغ ولا تقدر تغسل فيها باش ما تغسلش في الماشينه الفوقانيه. بون لا ماشين الفوقانيه دير 11,490,000 والتحتانيه دير 10,990,000. دوك نروحو خوتي العزاز لاطوب. لاطوب هي ماشينه اوتوماتيك ماشي سيمي اوتوماتيك. هاد لا ماشين ما تسخنش الماء بارابور للوتوماتيك. اون بليس في لي زوبسيون تاعها عندها لافاج رينزاج ايزوراج، ما فيهاش بزاف لي زوبسيون مي تغسل مليح. فيها دي زون غارونتي، حاجه شابه بزاف. هاد لا ماشين دير 4,590,000 في الكري، ودير 4,490,000 لا بلونش ديالها، ولا 13 كيلو ديالها باسكو الاخرين 11 كيلو. لا 13 كيلو دير 4,890,000 فيهم لي ميم اوبسيون ونفس الفوليوم. برك لداخل لو طومبور تاعها تلقاوه كبير على تاع 11 كيلو. لي كويزينيير خوتي العزاز عندنا هادو لي دو موديل تاع 60 سنتيمتر الصغار. عندنا لا بلونش تلقاها دوبل ليماج، فيها مينوتري، فيها تطلع لك طومبيراتور وتشعل لك من الفوق ومن التحت ومن طون. ديزاين تاعها بزاف شباب كيما راك تشوف، حاجه نقيه حاجه بروبر. هذه لا بلونش تاعها دير 8,290,000 وفي الانوكس دير 8,990,000. بون نروحو لا تروازيام كويزينيير واللي هي 5 فو، تجي فيها 90 سنتيمتر، فيها لو ووك من الفوق اونكا كوكوطا طاجين حاجه هكا تقدر طيب فيها، ودوبلا ليماج تشعل من الفوق ومن التحت. لو فور تاعها واسع بزاف. لو بري تاعها دير 12,490,000. نروحو لا كاتريام كويزينيير واللي هي 6 فو. 6 فو متجي فيها 76 سنتيمتر، تجي فيها 76، فيها الوك كيما راك تشوف، وفيها 5 كيما راك تشوف، فيها 6 لي فو. طيب فيها الاس تشعل دوبلا ليماج من الفوق ومن التحت. كي تشعل من الفوق بون باش نفكروا بلي تشعل ديجيتال، تشعل لك من الفوق. فيها ايزي كلين تنقيها روحها نورمال، من الفوق تشعل الكتريسيتي ومن تحتها غاز. هاد الكويزينيير باش نذكروا مخدومه في المكسيك، ديزاين وحاجه شابه بزاف. لو بري تاعها دير 18,490,000. بون عندنا في لي ريفريجيراتور نبداو اليوم باللو نوار ديستريبيتور اللي راهو بروموسيون. نذكروا بلي لا بروموسيون هذه تخلص لو 1 ديسمبر. هذا لو ريفريجيراتور كان يدير 16,190,000 راه يدير 15,390,000. يجي لداخل يجي بون على برا، يجي فيه لافيشور يافيشيك لا تمبيراتور، تقدر تطلع تهبط له البروده. من الداخل تجي فيه لافريز زون من تحتها، لافريز زون من الفوق، لاباري اونتي باكتيري باش الخضره تاعك ما تفسدش حتى وتحطها شهر. من الفوق الكونجيلاتور تاعو واسعه، ولي كوتي تاعو خاوتي بلا ريزيل، فيها 10 سنين، فيها 10 سنين غارونتي هذا الريفريجيراتور وحاجه شابه بزاف. قلنا لو بري تاعو راه برومو 15,390,000 حتى لو 1 ديسمبر. نروحو لو دوزيام ريفريجيراتور واللي هو 700 في الانوكس، فوالا في السيلفر بليو. هذا 700 لتر كان يدير 15,590,000 ولا يدير 14,790,000 بروموسيون حتى لو 1 ديسمبر. ديزاين تاعو بزاف شباب. الداخل كيما راك تشوف فيه لافريز زون من تحتها، فيه 3 زيطاجات، لي كوتي تاعو مخدومين بلا ريزي، ومن الفوق واسع بزاف. فوالا نروحو للتروازيام ريفريجيراتور واللي هو بلاك جالاكسي. بلاك جالاكسي تجي الدجاجه كيما راك تشوف حاجه في الشباب. راه بروموسيون تاعي كان يدير 17,290، راه يدير 16,490,000. لي كوتي تاعو بلا ريزي، فيه الداخل لافريز زون من تحت، لافريز زون تاع اللحم، فيه 2 زيطاجات
وفيه لاباراي اونتي باكتيري من فوق كيف واسع كيما الاخرين، ولي كونتي تاعو يجو بلا ريزين. نروحو للكاتريام ريفريجيراتور واللي هو دوريندور. هذا فيه بتيت بورت، هذا فيه بتيت بورت بور لاكسي فاسيل باش ما تبرديش البروده لداخل، تجبد الحاجه تاعك تعاود تسكر الفريجيدار تاعك باش الاخر باش ما تبرديش البروده وما تبرديش الانرجي. هذا كان يدير 16990 يدير 16190 بروموسيون حتى لو 1 ديسمبر. من الداخل واسع، فيه لافراش زون من الفوق وفيه تحته، فيه دو زيتاجور وفيه الايجيان فراش لي كوتي تاوعو يجوا بلا ريزي، وفيه لافيشور بيان سور والفوق الكونجيلاتور تاعو واسعه بزاف. عندنا الكلاف هذا الكلاف ريفريجيراتور فيه ديستريبيوتور تاع الماء، وفيه لا بتيت بورت بور لاكسي فاسيل. من الداخل كوتي باسكو هو سايد باي سايد جهه بجهه، كوتي ريفريجيراتور جاي شباب كيما راك تشوف، وكوتي كونجيلاسيون تاعو كيف فيه لافريش زون وفيه لاباراي اونتي باكتيري كيما تقدر تركب له الماء يفلتري لك الماء وتشرب الماء بارد. تقدر تعمر له الداخل بلا ما تركب له، تقدر تهبط لي كلاصون كاري ولا الماء ولا دي كلاصون مرحيين. فيه الويفي تقدر تكونيكتي بالويفي. لو بري تاعو يدير 26 مليون و990 في 10 سنين كارونتي توصل مجانا. نروحو لو ريفريجيراتور. لو ريفريجيراتور هذا الفرنش دو، هذا الشباب انا بور مو هذا الشباب كاع في لي ريفريجيراتور سايد باي سايد. هذا الفرنش دو يجي من الفوق شباب بزاف، هاوليكم راه بيه بالخضره تاعو يجي بزاف شباب، فيه لافريش زون ومن تحت الكونجيلاتور تاعو فوالا واسعه بزاف. تقدر تركب له لو فلتر هذا وتركب له الماء يولي فلتري لك الماء، يخرج لك الماء صافي تشرب على روحك، وتقدر يخرج لك لي كلاصون كيما تقدر تكونيكتيه بالويفي. لي كلاصون يخرج لك دي كلاصون كاري الماء ولا دي كلاصون مرحيين، حاجه بزاف شابه. هذا يدير 31 مليون و990 فيه 10 سنين كارونتي توصل مجانا. نروحو لو ريفريجيراتور الكبير كامل. في لو ريفريجيراتور هذا يرفد براسك 900 لتر قول 885 لتر. هذا بزاف كبير من الداخل، تشوف الداخل كومباري بزاف يرفد، فيه لافريش زون، فيه لاباراي اونتي باكتيري، حاجه بزاف شابه. كيما فيه لا بتيت بورت هذه بور لاكسي فاسيل باش ما تفتحش فريجيدار تاعك، تفتح تجبد واش تحتاج برك. تقدر تكونيكتيه بالويفي لي كوتي تاعو بلا ريزي، حاجه شابه بزاف. البري تاعو يدير 27 مليون و990 ألف. نروحو دوكا لي تيليفزيون خوتي العزاز. نروحو ل 32 بوس ايماج فول اتش دي ديمو انتيغري، حاجه بزاف شابه تاع شومبرا تاع كوزينه، ولو بري تاعو ماشي بزاف يدير 2,990 ألف. نروحو ل 32 سمارت ايكرون فول اتش دي ديمو انتيغري اون بليس فيه الويفي تقدر تكونيكتي به يوتيوب نتفليكس واش حبيت تكونيكتي به، يدير 3,590 ألف. نروحو ل 43 في البازيك ايكرون فول اتش دي ديمو انتيغري ديزاين شباب ايماج شابه كيما راك تشوف، ولو بري تاعو يدير 4,999 ألف. نروحو ل 43 سمارت ايكرون فول اتش دي فيه سمارت تقدر تكونيكتي به الويفي، تقدر تيليشارجي فيه تشوف فيه نتفليكس كيما حبيت، حاجه شابه بزاف، ولو بري تاعو يدير 5,690 ألف. نروحو دوكا ل 43 في الكاتكا. 43 في الكاتكا بالرومود ماجيك، فيها الرومود ماجيك تقدر تكونترولي تقدر بون براتيك في الكونيكسيون كي تكون كونيكتي بالرومود ماجيك تكونيكتي الاز. ايماج تاعو في الكاتكا حاجه بزاف شابه، تلفزيون شباب بزاف يدير 6,999 ألف. نروحو دوكا ل 55 في الكاتكا. 55 في الالترا اتش دي، ليماج الترا اتش دي معنا ما نهضرو فيها. 55 يجيب بالرومود ماجيك تكونيكتي به الويفي نتفليكس كونيكتي كيما حبيت، ولو بري تاعو يدير 12,990 ألف بالرومود ماجيك خوتي العزاز. روحو دوكا ل 55 في النانوسات. 55 في النانوسات فيرسيون 2020 خدموها بزاف شابه خوتي العزاز. النانوسات تشوف ليماج تزهى بالرومود ماجيك تكونيكتي به الاز. لو بري تاعو يدير 15,990 ألف.
خاوتي العزاز نروحو ل 55 في الاولاد. 55 في الاولاد ورقه خاوتي العزاز بزاف. هذا السيديس حاجه بزاف شابه خاوتي. لو بري تاعو بون الداخل فيه تكونيكتي به الاز، تجي فيها الرمود ماجيك وليماج راكم تشوفوا فيها ما نحكوش عليها. فيرسيون الاخرانيه سيديس يدير 26 مليون و 990 الف. فيرسيون 2020. نروحو لل 50 في الالترا اتش دي. 50 في الالترا اتش دي ايماج بزاف شابه، فيه الرمود ماجيك كونيكتي به كيما حبيت. ولو بري تاعو يدير 8 ملايين و 490 الف 99 الف. خاوتي العزاز دوكا 65 في الالترا اتش دي. 65 في الالترا اتش دي بالرمود ماجيك. هاي الرمود ماجيك اللي مصبحنا نقولوا رمود ماجيك، هذه تقدر تكونيكتي بها الاز. فوالا قلنا حاجه براتيك في لا كونيكسيون، تحب تروح لنتفليكس فوالا. هذا متكونيكتا سي بور سا. تدخل تخير ولا تعاود تهبط. اسونسيال جايك شوستي تاع لا سوري، سهله بزاف لا كونيكسيون، حاجه براتيك حاجه شابه. فوالا 65 هذا 65 تقدر تيليشارجي لي زابليكاسيون، تقدر تشوف فيه اي بي تي في كيما حبيت. بون لو بري تاعو يدير 18 مليون و 990 الف. عندنا لي ميكرون، عندنا هذا 32 لتر بون 25 لتر. 25 لتر حاجه شابه بزاف. داخل يجي ديجيتال، فيه دي زون غارونتي، حاجه براتيك اللي يحوس على الميكرووند. لو بري تاعو يدير 3 ملايين و 890 الف. عندنا ال 42 لتر هذا كبير، هذا 42 لتر يخدم لي دوز اوبيراسيون، فور سوا ميكرووند سوا فور. نفتحوا لهم من الداخل باش يشوفوه. فوالا يخدم فوالا كي تشوف هكذايا صافي ميكرووند، هكذا صافي فور، وهكذا يخدم لك ميكرووند وفور. واسع بزاف من الداخل. 42 لتر حاجه شابه حاجه براتيك خاوتي. هذا لو بري تاعو يدير 4 ملايين و 390 الف.